إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم إنا نحن نصلي على سيدنا شفيعنا حبيبنا مولانا محمد الله شان ما هي البلدان عاشر الإنسان رحمة للعالمين سيد الأنبياء والمرسلين سراج الأولين والآخرين حزبه حزب الله دينه دين الله قبلته بيت الله من يطيع فقد أطاع الله في مرتبة الغيب والله كلامه كلام الله ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى جامع الكلمة كلامه والبراق رفرفه مركبه إلى الوراء سفره مقام الأحدية مقامه وكافة للناس أمته قرة للناس كتابه بيان للناس رسول الناس جميعا أصحابه مسيح الأنبياء ألا تقل الله له مصلى جعل الله لهم الغنيمة حلالا طيبا خاتم النبيين رسول الأمين شفيع المسلمين الصلاة والسلام على آله وأهل بيته وأهل أئمة أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين